مرحبا، أنا اسمي جيسيكا. اليوم راح نعمل منقوشة زعتر. أول شي راح نحط التين، بعدين راح نحط حليب وخميرة، ملعقتين خميرة. نخلط ونخليها ترتاح 10 دقايق. تركنا العجينة 10 دقايق، شوفوا كيف صارت. هلا راح زيد تين ونص كوباية زيت وشوي ملح. ونخلط. هيك راح نسيل العجين تبعتنا. ليك شو نعمل؟ راح ننهنها بشوي زيت وراح نحطها بالبول. بس راح نحط شوي زيت، مش كتير، شوي. راح نحطها بالبول وراح احطيها بالمنشفة نضيفة. حطها بمحل دافئ مثل الميكروويف لساعة. انتهت العجينة ساعة، وهلا راح نقسمها قطع صام. واحد، اثنين وثلاثة. هلا راح احط هولي على جنب، راح احطيهم بالمنشفة وراح مد هيدا العجينة. بدنا نعملهم مثل طابة. نحطيهم بالمنشفة وراح مد هيدا. رش شوي طحين لحتى ما يلزق العجينة وراح مده. استعمل هيدا لتمد العجينة. بحب العجينة رقيقة. حطيت ورقة زبدة على الصينية، وهلا راح اقص العجينة في دويرات صغيرة. هون عندي زعتر وزيت وراح احطهم على العجينة. راح احط العجينة بالفرن على 350.
هلا شلتهم من الفرن وراح شيلهم وحطهم على الصحن. راح اعمل زيت الشي مع العجين اللي دال عندي. الصحن المنقيش اللي انا زينته هيك نجربها مع بعض. كتير منيح. ألف صحتين.